بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله أكبر. الله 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 ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. وإذا الصحف نشرت الله. وإذا السماء كشطت الله. وإذا الجحيم سعرت الله. ما شاء الله. وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. الله. الله أكبر. ما شاء الله.